سلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شوت 360. لا تنسوا اللايك والاشتراك ومشاهدة ممتعة. la liste ديال سكيتيوي la Coupe arabe قريبه، السيمانة الجاية ان شاء الله. شهاب بالعبيد، غنيمي، défenseur مفيد، المساوي، الوادني، باش، بولكسوت، سعدان، بوفتيني، بنتي، زحزوح، ربيع حريمات، المهديوي، كرتي، طنان، ايتو الخان وخيري. les attaquants يوسف مهري، الهنوري، حمد الله، البركاوي، سوداني، بن شرقي وازهر. لا، تنظن سي طارق خلى نفس la liste. تقريبا. لعب بها deux matchs. تنظن la liste مزيانه. عندي تحفظ واحد، هو ديال وليد الكرتي اللي سمعت يقدر l'équipe ديالو ما باغينش. تقدر تصيفطو، قال لك خاصو يمشي l'équipe A. تنظن انا قالوا لكم مع حد المنافسة خارجه على les dates FIFA، فهم تيتمسكوا بحقهم. انت كتقول على راسك بانني انا غادي نشارك بالمنتخب الثاني ديالي، تعطي راسك هاد الصيفه، كتخلي واحد يخرج داك يورتشيتش يقول لك بان لا، علاش انا ماشي منتخب ثاني، هذا منتخب مغربي مشارك في الدورة العربيه، في كاس العالم. وكان اخويا حمزة من حقه، هو كيقول لك انا اللعابه ديال بيراميدز، اللعابه ديالي المستوى ديالهم كيسمح لهم باش يمشي l'équipe A ماشي l'équipe. لا، كندوي هو على كيدوي على المستوى ديال كندوي على كيفاش حطيتي راسك في هذيك la position من الاول، على انك قبلتي تكون بانك منتخب ثاني. انا ماشي منتخب ثاني، ما تسميش منتخب ثاني اخويا نبي، هذاك المنتخب المغربي الاول. غير هما اللاعبين الممارسين راه كاينين كيلعبوا في بطوله وطنية وكيلعبوا في الدوريات الخارجيه، ما كاينش اوروبيين. mais كيبقى منتخب ما تقولش عليه ثاني. اللي كيجي من مورا منتخب ماشي l'équipe. ثاني. وانت حكرتي راسك، خليتي واحد خرج يقول لك يضرب في المنافسة ويضرب في هذاك الفريق. هو زامطك، هو ضغط فيفا، ما بغاش يخليه لك، ما يخليش كاسايد. ولكن تتبقى l'équipe nationale هي الاول. واللي ما تخليش ليا à condition هو ان لا، شوف، وتكون أنت انا مشارك، انا تكون متفق سعيد، خلينا مشارك نكمل شي هذيك منافسة. الدوي لحظة. سير انا شو أخويا. سعيد، انا من قبل نقول انا الكرتي وانتم عندكم la main على الكرتي وعندكم الحق، ما كاينش date FIFA، ولكن à condition ما نشوف حتى شي لاعب من بيراميدز لاعب مع مصر. بيراميدز ما خصها تعطي حتى لاعب، واخا يكون حتى في la liste réserve، المنتخب المصري اللي غادي يشارك حتى هو. ماشي قانون هذا. هو ماشي قانون تفرض عليا انت انا ما نعطيك الكرتي وتعطيني محدد. موقف ديالك وموقف ديال الفرقة خصو يتمشى على كل شيء. هاد اللعيبة ما يكونش زعما باغيين يضعفونا زعما. ايوا راه انا كان anticiper اخويا نبيل باش عرفتيهم انهم هما ما باغينش يضعفوك. بغيتو الكرتي ما يمشيش وانتم عندكم موقف، حنا امين، ولكن ما نشوف حتى لعاب من بيراميدز في المنتخب المصري. لا مشيتي حتى شتي لعاب من بيراميدز، عرفهم انهم هما السياسة ديالهم من الاولى ولا النية ديالهم من الاولى على انهم يضعفوك. حنا غنضيعوا في لعاب مزيان زعما صراحه. صراحة في حاله تما ما جاش، هو دابا كاين في la liste، تمناو انت عندك يكون. بلاتي توري وعندك حماق تما في هذاك ال milieu terrain. بالكرتي، ودابا كون demandيتي لهم الشيبي والكرتي فين تولي معاهم؟ مشكله. ها؟ الا كون ما كانش الشيبي داخل في الخيارات ديال الوليد ولا في القناعات ديال الوليد. كون جبتي bien sûr كنت غتعيط ليه. ونتمناو وليد الكرتي يكون مع المجموعة ان شاء الله. نعم oui. نتمناو، وتنقول هذه الهضرة اللي قال هذا المدرب حتى هو بغى يطلع valeur اللعاب ديالو عاوتاني كرتي والفرقتو، لا بغيت تمثل الوليد. بحال اللي قلت خاصو يسالي يكون مع l'équipe A، يقدر يرفع ليه المعنويات ديالو. علاش ولا يكون مثلا ديال Champions League ولا Super Coupe. علاش ما كتعيطوش ليه؟ علاش ما يكونش l'équipe A؟ يقدر يكون ال message ديالو بحال هكا. راه تقريبا فاهم بزاف ال messageات هاد اللعيبه، فهمتي؟ يا باغي يضعفك يا باغي يعاتبك على ان علاش ما كتعيطش لي اللعاب ديالي، النجم ديالي l'équipe A، واخا هو ماشي سوقو. هنا خلينا نقولوها هنا كاعلام وداك الشيء، حنا نقولوها، ما انت ماشي سوقك، انت ما تدخلش لينا في المنتخب، فهمتي؟ حنا عارفين قبل ما تعرفوا انت. شكرا لك على المشاهدة، لا تنسى اللايك والاشتراك. أراك في الفيديو القادم.